ايش بيك اليوم؟ كابتن، اليوم اني تعبان وعندي نحول. شوف لي حل. صدق كذي وصلت اجاك شراب السباع والاسود lion. احنا مدمنين طاقة، هذا له الف معنى. باوع باوع الوضع، هذا كله فيتامينات B2 B6 B12. راح تحس بالقوة المفرطة ولا حدود للقوة. اشرب، اريد صرخات مال اسود بالتمرين.